ما معنى الإيمان بالملائكة؟ الإيمان بالملائكة هو التصديق الجازم بوجودهم وأنهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فنؤمن بمن سمى الله منهم كجبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ومن لم يسمه. أحسنت، اللهم بارك. ما معنى الإيمان بالكتب؟ الإيمان بالكتب هو التصديق الجازم بالكتب التي أنزلها الله على رسله وأنها كلامه وأنها حق ونور، فنؤمن بما سمى الله كالتوراة والإنجيل والزبور والقرآن وما لم يسمه.